تقبل طفل التوحد جملة دايما بتتقال في أغلب البرامج اللي بتشتغل على تدريب أطفال التوحد، إن أنا أتقبل طفل التوحد، أتقبل مشاكله، أتقبل عيوبه. أنا من وجهة نظري أنا ضد هذا الكلام شكلا وموضوعا. مفيش حاجة اسمها إن أنا أتقبل مشاكل طفل التوحد. أمال هواجهها إزاي؟ إذا أنا تقبلتها يبقى إزاي هقدر أواجهها؟ إزاي هقدر أتخلص منها؟ لازم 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 كل أم تحط في بالها كويس قوي إنها لا تتقبل مشاكل طفلها وتحارب وباستماتة عشان تتخلص من المشاكل دي. طيب ازاي هنعمل الكلام دوت او ايه الفكرة اللي احنا بنشتغل بيها؟ هنشرح النهاردة الكلام ده بالتفصيل، خليكم معانا. دكتور احمد عبد الخالق. موضوع النهاردة بيتكلم على تقبل طفل التوحد. في برامج كتير جدا في امريكا وفي اوروبا الكلمة الاولانية اللي بتتقال ان لازم اتقبل طفل التوحد. انا شايف ان ده في منتهى الخطوره. اتقبله يعني خلاص هو وضعه بهذا الشكل، اتحسن اوكي، ما اتحسنش خلاص هنعمل ايه والظروف هتبقى ماشيه ازاي. واغلب الناس اللي موجودين في اوروبا بيبتدي يتكلموا مع الناس في فرنسا وفي انجلترا وفي امريكا، بيبقى دايما في مباطن الكلام ان احنا يعني زي ما بيقولوا كده في الافلام المصري هنعمل اللي علينا والباقي على ربنا، يعني ما حدش ضامن حاجه. ومبداهم ان انت تتقبله، والله اتغير كان بها، ما اتغيرش خلاص هتعمل ايه. والدليل على كده ان انت في اوروبا بتشوف ولاد كتير جدا عندهم توحد سنهم كبير 15 و20 وبيكبروا وعندهم مشاكل كتيره جدا في التواصل عشان الفكره دي، عشان تقبل طفلك. بس قبل ما ابتدي احب انوه ان الدكتوره حنان محمود طبيبه امراض التخاطب، واحده من افضل الناس اللي انا شفتها بتتعامل مع اطفال التوحد. دكتوره حنان ليها مركز في الامارات اسمه مركز الاوج في عجمان، وليها مركز تاني موجود في مصر في القاهره في المعادي. بالامانه دكتوره حنان من افضل واحسن الناس اللي بتشتغل مع اطفال التوحد، انا نفسي اتعلمت منها كتير ويا رب ان شاء الله تفيد. يعني مثلا هديكم مثال يعني نتكلم عليه، مثلا الحركه الزياده. ماشي، الناس كتيرة جدا بتتكلم في البرامج تقبل مشاكل ابنك ان عنده حركة زيادة، ده بل على العكس ده بيطلبوا ان انت تزود له الحركة الزيادة، تقعد تنط معاه، تقعد تجري معاه، تقعد تجيب له ترامبلين، تقعد مش عارف تخليه يقفز مش عارف يروح فين ويعمل ايه. طب انت لما هتعمل كده هو الحركة هتقل؟ في ناس تقول لي هتقل عشان خاطر انت طلعت الحركه الزياده اللي عنده وبعد كده الولد حركته هديت. مفيش حاجه في التوحد اسمها حركه زياده على الاطلاق. هو مدمن. يعني ايه مدمن؟ هو بيعشق وبيحب الحركه الزياده، هو بيجد سعاده طاغيه في الحركه الزياده. فانت مهما اديته من الحركه الزياده هو مش هيشبع منها، يقول لا خلاص كده كفايه. زي بالظبط لما تجيب مثلا واحد بيعمل رجيم اكل مثلا وعامل رجيم عشان يخس، فانت الفكره بتاعتك عشان الراجل ده يخس ويبطل اكل اديله اكل زياده، فلما هياكل اكل زياده هيشبع هيبطل اكل. انت عمرك سمعت حاجه زي كده؟ او زي مثلا بتاع السجاير اللي هو بيشرب سجاير، ماشي، عشان تخليه يبطل سجاير اديله سجاير بزياده هو هيبطل سجاير. هل الكلام ده بيحصل؟ مفيش حاجه اسمها تقعد تتقبل مشاكله وتقعد تعملها معاه وهو بيجري نقعد نجري مع بعض، هو مش عارف بيرفرف اقعد ارفرف معاه. انت ازاي ما تقوليش ان انت تدخل في العالم بتاعه وبعدين تشده؟ الكلام ده مش صحيح. يعني هو عمر ما طفل التوحد هيسيب العالم بتاعه لانه هو بيحبه بيعشقه حاسس ان المكان ده مكانه. ممكن ياخد خطوه لقدام يبص عليك كده ولو ما عجبوش الامر هيرجع تاني، بمعنى ان الموضوع بيبقى في ايده هو. الولد هو اللي بيقرر اذا كان يتحسن او ما يتحسنش. انت زي ما اقول لك مثلا مكان جديد، فانت بتقول له لو سمحت تعالى المكان الجديد دوت. هو بقى حسب مزاجه ممكن يجي يبص ويرجع، يجي يبص شويه ويرجع تاني، ما يروحش خالص. القصة ما تبقاش كده. انت لو مشيت بمبدأ ده ان انت مستني الولد هو اللي بيبتدي ياخد خطوة لقدام ويجي لك، لا انت ممكن تقعد تستنى سنين وسنين وسنين وسنين. عشان كده بره في اوروبا بيقول لك تأهيل طفل التوحد بيقعد سنوات. لا، طفل التوحد ما بيتأهلش يقعد سنوات. يعني انت لو بديت في سن صغير المفروض في خلال سنة يكون الولد دوت وصل للمستوى اللي انت عاوزه. طب ازاي الكلام دوت؟ بان انت بتبتدي تضغط عليه يسيب الحاجات الغلط اللي هو بيبتدي يعملها. ما ينفعش تشوف ابنك بيعمل حاجة غلط وتقعد تتفرج عليه. ما ينفعش تشوفه بيعمل صفات توحد وتقول لا انا لازم اتقبلها ولا خلاص انا هسيب ابني يعمل الحركات دي واقعد ارفرف معاه، بيبص في الحيطه ابص معاه، بيجري اجري معاه. مفيش الكلام دوت. ابنك بيعمل حاجه غلط زيه زي الطفل الطبيعي، هتسيبه يعمل حاجه غلط هيفضل مكمل فيها. يعني مثلا اديكم مثلا مثال، مثلا لو انت مثلا ابنك عنده 6 سنين ودخلت الاوضه لقيته بيشرب سجاير، ماشي، طيب انت هتعمل ايه في الموقف ده؟ في حاجه زي كده لو انت شفته وسكت
عمره ما هيبطل شرب السجاير، وهيعرف ان سكوتك ده موافقته. لو انت شفت ورحت جايب سيجاره وقعدت تشرب معاه، انتوا الاثنين قاعدين تشربوا مع بعض، يعني انت بتديله كارت صريح ان هو يفضل مكمل في شرب السجاير الى ما لا نهايه. لكن لو انت وقفت له ماشي، فهمته ان ده غلط وعاقبته، وقلت له لو الكلام ده اتكرر تاني هيبقى فيه عقاب شديد، وفهمته الاخطاء الغلط بتاعه ده ايه الاضرار اللي ممكن تحصل منه، وعرف ان ده خط احمر ما يعدوش، مش هيعمله. او ابسط الاشياء مش هيعمله قدامك، او مش هيعمله قدام الناس، هيروح يستخبى هو بيعمله بس مش هيعمله قدامك. بمعنى ان انت قدرت تسيطر على السلوك دوت. لكن ان انا اتقبل مشاكل ابني واتقبل عيوب ابني من سواء من رفرفه او حتى من قله كلام ماشي، وانا اوافق على هذا الكلام واقول اوكي يلا يا ابني كمل ما فيش مشكله، انا ضد هذا الكلام. زي مثلا في الكلام هتلاقي في اولاد مثلا بتتكلم مثلا ارقام وحروف واشكال والوان ماشي، وتيجي مثلا وقت طلباته بيشد ايد ماما ولا بيقعد يعيط. طب يا حبيبي، طب ما انت انت بتتكلم وبتقول كلمات، لا والله انا متعود ان انا اسمي الاشياء لكن انا ما استخدمهاش، وماما وافقت على هذا الكلام وبتوافق لما بيبكي، بتوافق بتشد ايديها. ده بيصل، يعني انا شفت الكلام ده في اوروبا كتير جدا، ده بيصل بيهم الدرجه ان الولاد دول اللي هم بيتكلموا بس بتسميه الاشياء وما بيستخدموش الكلام، بتخليه يستخدم بيكس اللي هو بيستخدم الصور. طب يا ماما، طب ما الولد بيتكلم. لا هنستخدم بيكس. يعني انت عاوز تعمل له طريق بديل عن الكلام وهو فعلا الولد بيتكلم ليه؟ عشان اتقبل مشاكله. يعني انا بدل ما اغير ابني واخليه الولد ياخد خطوه لقدام ونتخلص من مشاكله، لا المفروض انا اللي اتغير واتقبل مشاكله واقول اوكي خلاص، انا موافق على اللي انت فيه دوت، واسيبه سنه واثنين وثلاثه واربعه وخمسه، وبعدين افاجئ ان الولد عنده 7 8 سنين لسه عنده مشاكل توحد، واجي اقارن الولد دوت بالاطفال الطبيعيين الاقيه فرق ضخم ما بينهم هما الاثنين. ساعتها بقى اعمل ايه؟ يعني مثلا زي في امهات بتتصل بيا بتكلمني اولادها عندهم 10 سنين عنده كل صفات التوحد. طيب يعني المفروض في السن ده اعمل ايه؟ طب ما الكلام ده كان من زمان. ماشي، انت عايز تغير حاجة في ولد بقاله 10 سنين بيعمل الحاجة دي، مدمن حاجة بقاله 10 سنين وكبر وبقى عنيد وبقى يعني عنده بأس وعنده عضلات، عايز تغيرها؟ طب ما كان قدامك الوقت ده كله. ماشي، طب انت ما عملتش ليه الكلام ده زمان؟ عشان قالوا لك تقبل ابنك، وافق على اللي هو بيعمله، ادخل جوه العالم بتاعه. انا ما بدخلش جوه عالم التوحد خالص، انا مش عاوز عالم التوحد ده يدخل عندي من اساسه. انا كل هدفي ان انا امسك الولد دوت، اوريه العالم بتاعنا وابتدي اعرفه له، واخده خطوه بخطوه، احنا بنعمل كذا وبنعمل كذا وبنعمل كذا وبنعمل كذا، وابتدي اغير المشاكل اللي موجوده فيه مشكله ورا مشكله ورا مشكله لغايه ما يتعلم ويتعود علينا، بقى بيتكلم زينا وبيتعامل زينا وبيتصرف زينا، وعرف القواعد بتاعتنا وعرف الاصول بتاعتنا، وخلاص عرف الصح وعرف الغلط. هتلاقي الولد ابتدى ياخد الخبره وبيتحسن. لكن اتقبل مشاكله ووافق عليها وانا خلاص ابني مختلف ووافق عليه ان هو مختلف؟ لا يا ماما، لازم تحاربي وباستماتة ان انت تغيري ابنك، ان انت تساعديه ان هو ياخد خطوه لقدام، ان انت تقفي له لما يعمل حركات توحد. انا مش هسمح لك تعمل حركات التوحد دي، انا هعلمك ازاي تطلب بالكلام، انا هعلمك ازاي تقعد كويس وما تعملش حركه زياده، انا هعلمك ازاي تنفذ الاوامر وتسمع كلامي، انا هعلمك انت ازاي تديني نظره عين وتبص اللي بيكلمك، انا هعلمك ازاي تلعب مع الاولاد، وتبتدي تحط الحاجات بتاعتنا عنده. صدقني يمكن هو هيرفضها في الاول وهيقاوم في الاول لانه ما بيحبهاش، لكن مع الشغل ومع العمل ومع الضغط ومع التعب هيبتدي يتقبلها. الطفل التوحد روتين الطباع، فانت لما بتيجي تعلمه حاجه جديده بتضغط عليه في الاول مره واثنين وثلاثه واربعه لغايه ما يبتدي يتقبلها وتتحول في النهايه الى عاده وخلاص اتعود علينا. وكل ما تبدا بدري ان انت تعلمه العادات الصح بتاعتنا واسلوبنا الصح وطريقتنا الصح، كل ما الولد خلاص ابتدى ياخد الخبره وابتدى يتطبع بطباعنا وبكلامنا وبطريقتنا وباسلوبنا، ومحدش ياخد باله ان هو عنده مشكله. لكن اتقبل مشكلته واتقبل ظروفه واتقبل مشاكله، انا ضد هذا تماما ولا اقبله ابدا مع اي طفل انا بشتغل معاه. يا رب ان شاء الله تكون المعلومات دي فادتكم، ولو اي حد فيكم له اي تعليق على موضوع تقبل مشاكل طفل التوحد يكتب لي تحت في التعليقات